رجوع لزمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك بشان، بيني وبينك بيبان. السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم، نقول لكم مرحبا بكم في قناة وصفات وتدابير ام سندوسه. بهذه المناسبة نهنيكم، نقول لكم اسكاس اماكاس، ان شاء الله ينعاد عليكم بالخير والبركة والهنا والصحة وراحة البال. اليوم جيت نشارك معكم كيفاه فوت يناير مع عائلتي الصغيرة. ايا درت سهره هكا بسيطة قلت نشاركها معكم، malgré ماهوش تاعنا mais حنايا نبغوا نفرحوا البنات، ايا نبغوا نحتفلوا به. وحنايا من العادات نديرو يومين في هذا يناير، نديرو نهار نديرو فيه الحامي ونهار نديرو فيه البارد. الحامي كيما نقولوا الشرشم ولا كان اللي يديروا شخشوخه ولا رقاق ولا، والبارد نديرو هذا المخلط صوالح الباردين وصايم على لاتاي ولا سفنج ولا. انايا ما درتش الحامي لا خاطرش ما سلت لي الشرشم، ايا ما بغيتش ندير، درت غير هاد الصوالح هكا مخلط غير باش نفرح بناتي وصاي. كما راكم تشوفوا درت غير المسفوف، درتها بالمكسرات والحلوى والعسل. ما بغيتش نكثر الماكلة parce que كنت الغدوه من داك رايحة عند عجوزتي، ما بغيتش الماكلة تبقى من مورايا. وهذاك الصوالح تاع الحلوى والمخلط وكاع اي ديتهم معايا parce que كل عام ندي لعجوزتي حقها، كل ما ندير نخلي لها ونهار اللي ما نديرش لا غالب. هنايا بعد ما تعشينا وكلينا هذاك الطعام، هيا درت شوية لاتاي وجينا للصاله قلنا نكملوا السهرة تاعنا هنايا باش نقعدوا à l'aise وكاع. هو يناير يبغي اللمة تكون العائلة كبيرة وكاع، كيما انايا نبغي اللمة نموت عليها، بصح لا غالب غير على جال التصوار وكاع. ايا قلت نديرها وحدي في داري غير مع بناتي باش نعرف كيفاه نصور وكاع، ماشي كيما تكون هكا جماعات تولي مش طايقة تصوري à l'aise، تخافيهم يبانوا وتبداي ديري في المونتاج تنغبني تولي غير تقصي وكاع. ايا قلت معليش نديرها وحدي غير انا وبناتي وكاع. ايا والغدوه من ذاك كملت السهرة رحت عند عجوزتي، ايا ودينا لها حقها تاع مخلط وكاع، ودرنا هكا حفلة صغيرة بيناتنا. وهنايا الزوج تاعي كان يزعق مع بناته كما شفتوا، كان يرقص فيهم وكاع عينا دايرين لهم الغنى وكاع مبغاوش يرقصوا. ايا قال لهم روحوا هنايا باش نخلقوا هذاك الجو ونفرحوهم نضحكوا شوية وصاي. ايا هنا كنا نقيسوا عليهم في الكاوكاو والحلوى وكاع. كانت عندي واحد القصعه بصح جاتني صغيرة ما دخلتش فيها بنتي خاطش كبرت الله يبارك. ايا حطيتها غير هكا في ال tapis وباش ما نغيرش اختها ثاني قعدت نقيس عليها معاها. نتمنى كل عام بخير. كل عام وانتم، قولي كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. أبلا أبلا برهد. اتي اتي بالو اتي. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم السهرة تاعنا، malgré كانت سهره بسيطة، يعني ما كانتش طاولة فخمة الله الله ولا، كانت حاجة بسيطة. المهم حاجة اللي نقولها لكم انه كانت سهره مليئة بالسعادة، فرحنا فيها، ضحكنا، لعبنا، فرحنا بناتنا، وبالنسبة لي هذاك هو الصح وهذاك هو الاهم. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير، اتهلاو في رواحكم، ونتلاقاكم في افضل حال ان شاء الله. وما تنساوش اللي مشي داير abonné دير abonné باش كل ما ندير فيديو جديد يطلع لها. مع السلامة.